لك هاري كين ده الراجل نحس، يعني تقريبا يعني في اعتقادي الشخصي هو المفروض لو انجلترا عايز تبقى متاكده 100% انها تكسب الماتش دوت بكره، فلازم اول حاجه تطلع هاري كين من التشكيله بس كده، يعني تروحوا البلد، يعني ارجع على انجلترا واحنا نخلص الماتش ده عشان ده بس نهائي، بالله عليك يا شيخ، عشان دوت نهائي فاحنا عايزين نكسبه، فهنستاذنك انت لعبت بطوله حلوه وساعدتنا نكسب، بس هو الماتش ده بس عشان انت هتخسرنا فيه، مش ادائك، ولكن انت راجل نحس. انا قلت ايه؟ يعني انا قلت لكم يا جدعان، انجلترا لو عايزه تكسب الماتش دوت ما تعملش اي حاجه في حياتها، لا بص، لا خطه دفاعيه ولا خطه هجوميه ولا تكتيك ولا تيكي تاكا ولا هجوم ولا ما بتعملش اي حاجه من الكلام ده كله. هي مش محتاجه تعمل اي حاجه غير حاجه واحده بس، ترجع الراجل دوت على البلد زي ما قلت. الراجل دوت معلش بس هم ال 90 دقيقه دول اللي احنا هنلعبهم من غيرك، احنا مش محتاجينك ال 90 دقيقه دول، يعني انت كتر خيرك كنت معانا من تصفيات ووصلنا لحد النهائي، احنا بس النهائي دوت هم الساعه ونص كده هنروح نلعب الماتش ونيجي ونكسب الماتش. انت لو جيت يعني هتخسرنا البطوله، كل اللي احنا عملناه في حياتنا دوت هيروح بقى المنصوره ومحدش سمع كده. قسما بالله العظيم ما شفت بني ادم في حياتي نحس كده، نحس، ده يخرب بيتك نحس. راجل ده انت مش نحس، ده انت غراب. مع توتنهام قعدت سنين حياتك كلها مع توتنهام ما بتاخدش بطوله، ماشي. رحت البايرن ميونخ اللي كل سنه بتاخد دوري، وفجاه ويعني مش دوري بس، دوري وحبه كاسات كده، ما بقتش حتى تاخد الدوري، بقى لها 11 سنه بتاخد الدوري، انت جيت ضيعت الدوري. ماشي مع انجلترا، واصلا انجلترا مش محتاجه نحس، فانت جيت بوظت الدنيا خالص. حتى مع الجيل ده بالنسبه لي ده من اقوى اجيال انجلترا، انت برضه نحست، الله يخرب بيتك يا شيخ، الله يخرب ايه يا ابني، ده مين نحس متنقل في انجلترا؟ انت ازاي كده؟ طب يا اخي لو مش عشانك، عشان بيلينجهام، يعني في واحد اسمه بيلينجهام الراجل واخد تشامبيونز ليج واخد معاها اليورو، يبقى ياخد الكره الذهبيه. انت ضيعت الحلم بتاع الراجل خلاص، يعني ميسي كمان ساعتين ولا ميسي كمان ساعه هيلعب الكوبا، ياخد نهائي الكوبا، هيكسب نهائي الكوبا، اسمع مني بقى السيناريو اللي هيحصل، وفجاه نلاقي ميسي بياخد الكره الذهبيه التاسعه، وحياه ربنا ده انت فشخت الكون كله، ده انت غيرت سيستم كره القدم انت فشخت كره القدم، الله يخرب بيتك. هي كانت متقشره لبيلينجهام، انت عندك فينيسيوس كان واخد تشامبيونز ليج وخسر في الكوبا، تمام. بيلينجهام يلعب نهائي اليورو وياخد نهائي اليورو، خلاص كده الكره الذهبيه مع بيلينجهام، فجاه انت خسرته، فميسي يكسب الكوبا فهياخد ايه؟ البالون دور. الصراحه انت مش لوحدك، يعني انت معاك برضو واحد اسمه ساوث جيت، الراجل دوت مدرب خنزير، راجل عنده كميه لعيبه وعنده كميه جواهر وبيلعب بالاسلوب دوت، فده ما فيهاش كلام. انت تلعب بالاسلوب دوت ومعاك هجوم ده يفشخ قاره اوروبا ويفشخ العالم كله، هو منتخب فرنسا، وتلعب بالاسلوب ده، فطبعا لازم تشيلها مع هاري كين. صراحه مستغرب ازاي الاتحاد الانجليزي سايبك في المنصب دوت لحد دلوقتي، يعني وما تقنعنيش ان انت عشان وصلت نهائي اليورو برضو المره اللي فاتت فانت سابوك، ما انت في الاخر ما انت معاك سكواد جامد فشخ، يعني ما فيهاش كلام ان انت تاخد بطولات، فجاه انت عمال كل شويه تطلع من بطولات وبتطلع باداء وحش. هما سببين ما لهمش التالت، والسببين دول شخصين ان هما يخلوا انجلترا في اللي هي فيه دوت، الا وهما مين؟ ساوث جيت العاهه، هاري كين الغراب. ايه بقى على الجانب الاخر، الجانب اللي كان كله امتاع، واسبانيا يا جدعان عملت بطوله مثاليه، بطوله عارف انت لما تيجي تعمل مفيش حاجه في الدنيا مثاليه، اسبانيا في اليورو دوت كانت مثاليه، يعني عملت كل الارقام القياسيه هي عملتها، واللعيبه اللي فيها برضه عملت ارقام قياسيه، يعني كسبت 7 مطوشه تك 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 تك، ما بتعتمدش حد، مش بتتعادل اصلا، تك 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 عماله تكسب، مسكت الفرق كلها فشختها، مسكت عتاوله اوروبا كلهم اخدتهم واحد ورا التاني، من اول مجموعه الموت اللي كانت فيها ايطاليا وكان فيها كرواتيا، وبعد كده دخلت في دور ال 16 انت طلعت جورجيا اللي كانت خسرت البرتغال، وبعد كده طلعت فرنسا، بعد كده طلعت صاحبه الارض والجمهور المانيا، وفي النهايه اخدت انجلترا. يعني حاجه كده فشيخه، قمه الفشخان اللي اسبانيا عملته، وايه وكلها انتصارات، وجايبت 15 جون، دخل فيها تقريبا 3 جوان ولا 4 جوان مش فاكر قوي. واسمع بس واسمع، وفكك بقى من الارقام دوت، الاداء ذات نفسه كان عامل ازاي. انا ما شفتش اداء بالشكل ده، انا حبيت المنتخب الاسباني بسبب البطوله دي، يعني منتخب قدم لك كل حاجه حلوه في الكوره، بجد اللي كان عايز يشوف الجمال الكروي والكمال الكروي
كان يتفرج على اسبانيا، يجيب ماتشات اسبانيا في اليورو دوت ويتفرج عليها ماتش ورا التاني، وهو هيشوف الكمال والجمال الكروي اللي عملته. انا كان عندي حبه تخوف كده ايه قبل الماتش، ان اسبانيا بعد الماتشة الكبيره قوي اللي هي عملتها والماتشة الجميله والبطوله الروعه اللي هي عملتها ممكن تخسر، ولكن وحياة ربنا اقسم بالله اول ما شفت رودري وهو نازل الملعب قلت ايه، رودري دايهم لا خوف عليهم. فرودري واحد تقيل قوي ومش مستغرب لها، وبل عن استحقاق ان رودري يبقى افضل لاعب في البطوله، لانه هو دايما يستحقها. الراجل في نص الملعب كده، اي حد مثلا بيشجع الفرقه اللي فيها رودري اما بيشوف رودري نازل نص الملعب هو بيطمن كده بيرتاح، يقول لك بس كده خلاص انا كده ظهري متغطي. اما بالنسبه ليمين يامال فافضل لاعب شاب بالبطوله، وبالنسبه لي بقى افضل لاعب في البطوله ومش شاب يعني بالتوازي بالتوازي مع رودري. فلامين يامال راجل مش راجل يعني مراهق، يعني ده عيل يا جدعان، يعني المفروض ان هو دلوقتي يرجع يروح يذاكر عشان عنده امتحان فالراجل اللي عمل 4 اسيست وجاب جون فشيخ في فرنسا، عمل حاجات اعجازيه يعني لازم الحق يقال في سن غريب. والراجل عنده كان 16 سنه كان بيعمل الكلام دوت، يا دوبك لسه تمم ال 17، لسه وصل لل 17 مع نيكو ويليامز بقى. فالاثنين دول كانوا عاملين اداء عالي، وهم الاثنين كميتهم في بعض يا جدعان. يعني تخيل الاثنين دول في برشلونه، يعني لو نيكو ويليامز راح برشلونه فانت هتشوف برشلونه جماليه زي نفس الجمال اللي في اسبانيا دوت انت هتشوفه برشلونه. فانا اتبسطت جدا باليورو دوت، واتبسطت جدا باسبانيا، واتبسطت اكتر ان هي اخذت اللقب دوت، لان هي اخذت اللقب دوت عن استحقاق وجداره يعني 101%. عملت كل حاجه حلوه في الكوره، وفي الاخر الكوره برضه يعني بس كده. وده كان رايي، والاهم ان انا عايز اسمع رايكم في الكومنتات تحت على كل واحد شخصيا والله. وبس كده. ولو انت لسه مش عندي على الفيسبوك تعالى عندي على الفيسبوك هتتبسط كتير. لو انت بقى مش عندي على اليوتيوب تعالى عندي على اليوتيوب اعمل لي لايك وسبسكرايب، وعلى الفيسبوك برضه اعمل لي لايك وفولو، اعمل بص كل حاجه ممكن تعملها. ها يلا تعالى.